بدي اعتذر جدا، التغت الحفلة بشيكاغو، تهديد أمني، قنبلة، ما بعرف الدوافع أو الغاية صراحة، ولكن السلطات قررت إنه توقف الحفلة بسبب وجود قنبلة. ناطرين التقرير إن شاء الله. ما تعتلوا هم شيء، حتكونوا راضيين وسلامتكم هي أولوية بالنسبة لإلي. أما أنا فجاي أعمل الشيء اللي جاي أعمله، هو إني مثل بلادي العربية بطريقة حلوة، لأنه هلا عيون السلطات علينا وعيون الإعلام علينا وعيون كل الدنيا علينا بعد الشيء اللي صار اليوم. فبإذن الله مكفين، وجاي أعمل الشيء اللي كنت ناوي أعمله بإذن الله بهي البلاد، ما في شيء حيوقفنا. حب وحنان. بما أنه صار هذا الشيء أنا حاسس بالمسؤولية، لأنه صرت متابع، فحكفي بهالمسؤولية وحورجي إنه نحن بنعمل فن، نحن راقيين، نحن جايين نمثل بلادنا.